कुछ करते हुए एक ऐसा दिलचस्प मोड़ देते हैं जिससे यकीनन सामईन को एक नशात, नई ताजगी और नई फरहत मिलेगी। चुनांचे में इसके लिए परेशानी के मुसाहिब दर्जे अरबी शशुन के तालिब इल्म सईद डबोई को इस शेर के साथ आवाज़ देता हूँ। फरिया अव्वल के मुसाहिब दर्जा अरबी शशुन के तालिब इल्म सईद डबोई को इस शेर के साथ आवाज़ देता हूँ। किसी का नाम आते ही महक उठते हैं सहरा भी, किसी का नाम आते ही महक उठते हैं सहरा भी, बहारें मुस्कुराती हैं, नज़ारे जगमगाते हैं। أنا أضرب برواية شعبة عن الإمام عاصم الكوفي من طريق يحيى بن آدم الصوفي من كتاب العنوان لأبي طاهر إسماعيل بن خلف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح وكفى به بعباده خبيرا. وتوكل على الحي الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا.
وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. ما شاء الله. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وعباد
والذين يبيتون لربهم سجدا والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما صدق الله العظيم. قرأ بها الطاهر على عبد الجبار الطرطوسي وقرأ بها على أبي أحمد السامري وقرأ بها على القافلاني وقرأ بها على الصريفي وقرأ بها على يحيى بن آدم الصبحي وقرأ بها على شعبة وقرأ بها على الإمام عاصم الكوفي وقرأ عاصم على زيد بن حبيش وقرأ على عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وقرأ ابن مسعود على إمام الأنبياء سيد الكونين محمد العربي صلى الله عليه وسلم عن جبريل الأمين عن اللوح المحفوظ عن رب العالمين ذو الجلال والإكرام. أنا أقرأ برواية ورش عن الإمام نافع المدني من طريق الأزرق من كتاب تلخيص العبارات لابن بليمة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل
أقدامكم صدق الله العظيم. ألا أقرأ برواية سوسي عن الإمام أبي عمرو البصري من طريق موسى بن جرير من كتاب الكافي لابن شريح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. صدق الله العظيم. माशाअल्लाह तक़ब्बलल्लाहु क़िराअत। ये थे शहीद दबोई जो कई सालों से मुसाबक़ा लजनतुल क़ुर्रा की मजलिसों की शान बने हुए हैं और इन साल भी ज़िमनी मुसाबक़े में कामयाबी हासिल करके फाइनल मुसाबक़े में क़िराअत पेश करने की सआदत हासिल की है। अल्लाह ताला मौसूफ को दिन दुगनी रात चौगनी तरक्कियात से मालामाल फरमाए और हुस्न सौत के साथ साथ उसने अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन।